القصيدة الوضاحية في مدح أم المؤمنين رضي الله عنها. ما شان أم المؤمنين وشاني، هدي المحب لها وضل الشاني. إني أقول مبينا عن فضلها ومترجما عن قولها بلساني. يا مبغضي لا تأت قبر محمد، فالبيت بيتي والمكان مكاني. إني خصصت على نساء محمد بصفات بر تحتهن معاني، وسبقتهن إلى الفضائل كلها، فالسبق سابقي والعنان عناني. مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمراني. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن. والله خافرني وعظم حرمتي، وعلى لسان نبيه براني. والله في القرآن قد لعن الذي بعد البراءة بالقبيح رماني. والله وابخ من أراد تنقصي إفكا وسبح نفسه في شاني. إني لمحصنة الإزار بريئة، ودليل حسن طهارتي إحصاني. والله أحصنني بخاتم رسله، وأذل أهل الإفك والبهتان. وسمعت وحي الله عند محمد من جبرائيل، ونوره يغشاني. أوحى إليه وكنت تحت ثيابه، فحنى علي بثوبه خباني. من ذا يفاخرني وينكر صحبتي، ومحمد في حجره رباني. وأخذت عن أبوي دين محمد، وهما على الإسلام مصطحبان. وأبي أقام الدين بعد محمد، فالنصل ناصلي والسنان سناني. والفخر فخري والخلافة في أبي، حسبي بهذا مفخرا وكفاني. وأنا ابنة الصديق صاحب أحمد، وحبيبه في السر والإعلان. نصر النبي بماله وفعاله، وخروجه معه وفي الأوطان. ثانيه في الغار الذي سد الكوى، بردائه أكرم به من ثاني. وجفى الغنى حتى تخلل بالعبا، زهدا وآذعن أيما إذعاني. وتخللت معه ملائكة السماء، وأتى
فاتته بشرى الله بالرضوان وهو الذي لم يخش لومة لائم في قتل أهل البغي والعدوان قتل الأولى منعوا الزكاة بكفرهم وأذل أهل الكفر والطغيان سبق الصحابة والقرابة للهدى هو شيخهم في الفضل والإحسان والله ما استبقوا لنيل فضيلة مثل استباق الخيل يوم رهان إلا وطار أبي إلى عليائها فمكانه منها أجل مكاني ويل لعابد خان آل محمد بعداوة الأزواج والأختان طوبى لمن والى جماعة صحبه ويكون من أحبابه الحسنان بين الصحابة والقرابة ألفة لا تستحيل بنزغة الشيطان هم كالأصابع في اليدين تواصلا هل يستوي كف بغير بنان حصرت صدور الكافرين بوالدي وقلوبهم ملئت من الأضغان حب البتول وبعلها لم يختلف من ملة الإسلام فيه اثنان أكرم بأربعة أئمة شرعنا فهم لبيت الدين كالأركان نسجت موادتهم سدا في لحمة فبناؤها من أثبت البنيان الله ألف بين ود قلوبهم ليغيظ كل منافق طعان رحماء بينهم صفت أخلاقهم وخلت قلوبهم من الشنآن فدخولهم بين الأحبة كلفة وسبابهم سبب إلى الحرمان جمع الإله المسلمين على أبي واستبدلوا من خوفهم بأماني وإذا أراد الله نصرة عبده من ذا يطيق له على خذلاني من حبني فليجتنب من سبني إن كان صان محبتي ورعاني وإذا محبي قد ألاظ بمبغضي فكلاهما في البغض مستويان إني لطيبة خلقت لطيب ونساء أحمد أطيب النسوان إني لأم المؤمنين فمن أبى حبي فسوف يبوء بالخسران الله حببني لقلب نبيه وإلى الصراط المستقيم هداني والله يكرم من أراد كرامتي ويهين ربي من أراد هواني والله أسأله زيادة فضله وحمدته شكرا لما أولاني يا من يلوذ بأهل بيت محمد يرجو بذلك رحمة الرحمن
صل أمهات المؤمنين ولا تحد عنا فتسلب حلة الإيمان إني لصادقة المقال كريمة إي والذي ذلت له الثقلان خذها إليك فإنما هي روضة محفوفة بالروح والريحان خذها إليك فإنما هي روضة محفوفة بالروح والريحان صلى الإله على النبي وآله فبهم تشم أزاهر البستان.